دستور الحكومة كتاب بقلم الاحتيال. بعت الوطن بورق، عيشتونا على الخداع، كان هدفكم الاستغلال. أرد توضح للشعب شنو صار بوطنهم، أرد توضح للشعب شنو صار بعراقهم. بيكم الناس احتارت، الدنيا هم بينا دارت، حرامية كلها صارت فوق، والناس الفوق جوا صارت اخوان، تقتل بعضها وديان تتضارب بديان، شيعة وسنة ومسيح وصب وتركمان. انا انسان وعندي قلب واحس بمشاعر الناس، كم وعد انطيتوا للشعب لليوم ماكو اي انجاز. انا اعتب عليكم انتو خربتوا العراق، انا اعتب عليكم خليتوا دمنا مراق، انا اعتب عليكم خربتوا العراق بيديكم، وانا اعتب عليكم يا اهل الشقاق والنفاق. ماكو احساس بالمسؤولية منه يحمي هذا الشعب، ما خلصنا من الحروب تسوون داخل العراق حرب، حاميها حراميها صرنا بيد الحرامية. راحت الله يرحمها الحضارة البابلية، عشنا على الامان، عشنا على الامان، عيشتونا على الخداع، كان هدفكم الاستغلال. بعتوا الوطن بورق، ماكو اي امان، دستور الحكومة انكتب بقلم الاحتيال. عشنا على الامان، عشنا على الامان، عيشتونا على الخداع، كان هدفكم الاستغلال. بعتوا الوطن بورق، ماكو اي امان، دستور الحكومة انكتب بقلم الاحتيال. هذا الحكي اللي عندي واللي عجبه خلي يسمعه، الصقر لما يطر ماكو واحد يمنعه. انا الصقر اللي ما يرضى ينحط على عينه حجاب، واقتل نفسي بنفسه لا ينسد بوجه الباب. وينها الحرية اللي وعدتونا انتو بيها؟ لو ما بالغربة اني هالاغنية ما غنيها، لاني عارف راح اتهدد، لاني عارف راح اموت. شلون واحد يحكي على الحكومة ويوم سلمي يفوت؟ عايش الداخلية سد روحه للانتقام ملهوفة، انسان كونتني نجرح واكيد تجرحكم حروفه، واحدكم ما يهزني مهما تعلى رتب شتوفه. لا تظنون احنا راح نسكت العراق لكم منعوفه، خلينا نكشف الحقائق، خلينا نحكي واقع حال. احصائيات الحكومة للشعب كانت الاستغلال، كم طفله بهذا البلد شفت ابوها محرومة، لا وفوق كل هذا مسميكم للعراق حكومة. عشنا على الامان، عشنا على الامان، عيشتونا على الخداع، كان هدفكم الاستغلال. بعتوا الوطن بورق، ماكو اي امان، دستور الحكومة انكتب بقلم الاحتيال. عشنا على الامان، عشنا على الامان، عيشتونا على الخداع، كان هدفكم الاستغلال. بعتوا الوطن بورق، ماكو اي امان، دستور الحكومة انكتب بقلم الاحتيال. دستور الحكومة انكتب بقلم الاحتيال. عيشتونا على الخداع، كان هدفكم الاستغلال. عشنا على الامان، عشنا على الامان، عيشتونا على الخداع، كان هدفكم الاستغلال. بعتوا الوطن بورق، ماكو اي امان، دستور الحكومة انكتب بقلم الاحتيال. عشنا على الامان.